الو، صباح الخير سيد، شلون احوالك؟ شلون امورك؟ عافية. الموقف الان شلونه مستقر؟ التحام مستمر. الزخم العدو شلونه الان مقارنة بقبل ساعة؟ اقل بدا يفتر. ايه ايه يصل. ايه هذا هو من وصل هاي هي يبدأ عاد يشغل من الخلف وحتما يتعبهم. هم اذا زخمهم فتر معناه بعد ساعة زمان تشوف وضعهم يصير غير شكل. واحنا سوينا ترتيب لتعزيزات جديدة لكم حتى نديم الزخم. لا سوينا ترتيب سريع ونديم الزخم ان شاء الله. حياك الله، سلمنا على اخوانك كلهم. مع السلامة. مع السلامة. وبحيل الله رايتكم تظل بيضة وعالية وعلم العراق يظل يرفرف، ما تنحني ساعديته، وكذلك رؤوسكم تظل عالية وما تنحني. ان شاء الله دائما تكتب عليهم الذلة ويكتب لهم الفناء، لأنهم على باطل وأنتم على حق. ليس لكم مع الشعوب إلا أن تريدون أن تعيشوا أعزاء أحرار كما ولدتكم أمهاتكم، ولكن كانوا مع الأسف مطية للأجنبي، وقد انكشفوا بسرعة، وانكشف تعاملهم مع الكيان الصهيوني، وانكشف تعاملهم مع كل قوى الظلام ضد الأمة العربية وضد العراق. كانوا يتصورون أنه بإمكانهم أن يضعوا السلاسل في رقابكم ويأخذوكم إلى طهران ويلحقون العراق كضيعة صغيرة تابعة إلى بلاد فارس، ولكن خيبتم ظنهم وراح تزيدوهم تلقين الدروس اللي يستحقوه. من عرفنا انتم في هذا المكان قلنا هذه فرصة ان نشوفكم مجتمعين، لانه ما بامكاننا لو كنتوا انتم في خط التماس في اي قاطع من قاطع العمليات ما كان بامكاننا ان نجمعكم كما هو الحال الان. ان شاء الله دائما نشوفكم وانتم تحتفظون بتاريخكم المجيد كعراقيين وكعسكر وكمنتسبين الى هذا التشكيل العريق ذو المجد الخاص ضمن الجيش العراقي. حياكم الله. ان شاء الله نشوفكم بعد المعركة ايضا وتكونون تقولون كاولنا زين. ها؟ حياكم الله. فيما الله. فيما الله. ماذا قرأت في وجوهنا؟ ألا وهي علامات النصر المؤزر، ألا وهي علامات النصر المؤزر في وجوه تشكيلنا البطل يا قائد الأمة. عشت فارس النضال. المقاتل يجاوب على سؤالك، فليس هنالك أبلغ من الجواب اللي تتحدث عنه. أنتم تتهيئون للمعركة، تسمعون صوت المدافع، ومع ذلك تكون معنوياتكم بهذه الكيفية، ومع ذلك تكونون بهذه المعنويات، فوالله لم أقرأ في وجوهكم إلا علامات النصر والصمود. بارك الله فيكم.